بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو الثالث في سلسلة البروغراماسيون ديال لي جو في الجافا. واليوم ان شاء الله غنتعلموا كيفاش نرسموا شي حاجة في لا فينيتر ديالنا، كيفاش نديروا الالوان، كيفاش نديروا الاشكال اكسيتيرا. اذا الخدمة مادام غنتعلموا لافيشاج، اذا الخدمة غتكون وسط لا ميثود رندر. دونك غنحتاجو نكريو شحال من حاجة. اول حاجة غنكريوها هو ان اوبجي من بافر استراتيجي. شنو هو بافر استراتيجي؟ انا درت واحد الشيما هنا باش نوضحو لكم. هو بافر استراتيجي يمكن لك تعتبره بحال الشاشه قبل الشاشه ديالك، او فونيتر قبل لا فونيتر اللي كتبان لك. والغرض منها ان ليماج ديالنا لما يتعرضوا في لا فونيتر ديالنا يبانوا مزيانين. يعني البيسي ديالك كيحط ليماج في هذا البافر وفي هذا البافر، فلما كيوصل وقت العرض ديالها في ليكرون ديالك ما كيطرا حتى تاخر في ليماج، كتظهر بسلاسه. اللي كبرين واحد شويه في السن راه غيعقلوا معايا لما كنا كنلعبوا في مثلا ولا ديال لي جو فيديو كيبانوا لك لي بيكسل، ويمكن يبان لك واحد الريدو كيهبط، راه كنا كنسميوه ريدو. كتبغي تلعب فكيبان لك واحد الريدو كيهبط بشويه وخصك تسنى حتى يهبط عاد يشعل لو جو ديالك. الشباب ديال 2000 ما غيفهموش هادشي اللي قلت. المهم السبب علاش لي زيماج كيبانوا خايبين بحال داك الشكل، لان كيتعرضوا مباشره في ليكرون ديالنا. غير البيسي كيبغي افيشهم كيجي يعرضهم مباشره في البيسي ديالنا، فما ما كيبانوش مزيانين. فباش نتجنبوا هذا الاشكال هذا كنقول البيسي واش داز عندك ليماج حطها ليا في هذا البافر هذا، يعني في هذه الشاشه اللي خلف الشاشه ديالي، وحطها ليا في هذا البافر هذا. لما كيوصل الوقت انه يعرضها ليا في الشاشه ديالي راه دار منها جوج نسخ احتياطيين هنا، فكتبان عندي هنا بسلاسه، ما كيبانش لي داك الفيديو اللي كيهبط، ما كتبانش لي بيكسل. لي زيماج ديالنا كيبانوا بسلاسه. ايوا كيفاش كنكريو ان بافر استراتيجي؟ كنجيو هنا كندير بافر استراتيجي هو ونسميه بافر ايكالا، وكنستعمل 10 get بافر استراتيجي. دونك هي هذه لا لين اللي كتقول لي بان راه باغي نخدم في هذا لو جو ديالي بان بافر استراتيجي. وباش نتاكدوا بان ما كاين حتى ايرور وبان هذا لوبجي هذا ماشي نول، كندير واحد الكونديسيون، كندير اف بافر ايكالا نول، يعني انا مازال ما كاينش البافر فكريه ليا. فنجي ندخل لداخل وندير ليه 10 كرييت بافر استراتيجي، وهنا كنعطيه العدد ديال لي بافر اللي بغيت نكريه، عدد ديال لي زيكرون اللي بغيتهم يكونوا قبل من ليكرون ديالي. فكندير ليه هنا 3. كاين اللي يقول لي علاش 3 مادام كيحسن من لي زيماج ديالي علاش ما نديرش بزاف؟ لا 3 كافيين. الا فتي فوق 3 ما كيوليو نافعين لوالو، 3 الله يجعل بركه. وهنا ندير ليه روتورن. الغدوة هنا يعني كنقول ليه صافي كيتي خرج ليا من لا ميثود. ولوبجي الثاني اللي غنكريو هو لوبجي جرافيكس، وهذا يمكن لكم تعتبروه بحال الريشه اللي غترسم بها في لا فينيتر ديالك. فكندير جرافيكس ونسميه جي ايكالا، وكنستعمل لوبجي بافر اللي كرييت بافر بوان. كاينه اون ميثود جيت درو جرافيكس. شنو اذا دابا انا كرييت ان اوبجي جي اللي يمكن لكم تعتبروه الريشه او الرسام اللي غنرسمو به اي حاجه بغيناها تبان في ليكرون ديالنا. غير مستقبلا قد نحتاج دي زوبسيون ما كاينينش في جرافيكس، كاينين في جرافيكس جوج دي، فغنجي ندير هنا كاستين، ما يسمى بالكاستين تكلمنا عليه في السلسله ديال جافا للمبتدئين. الت اونطري امبورتي جرافيكس. الوغ في هاد جرافيكس 2 دي بحال النسخه الجديده من هاد جرافيكس، فيمكن نحتاجو دي زوبسيون كاينين في هاد جرافيكس 2 دي. فكنقول شد لي هاد لوبجي هذا ودير لي الكاستين، حولو لان اوبجي من جرافيكس جوج دي، وهكذا نكونوا مستعدين باش نبداو نرسمو في لا فينيتر ديالنا. فغنجي لتحت وغندير هنا ان كومونتير وندير ديسيني ايسي فان دو ديسان. فغنجي هنايا وغنستعمل لوبجي جي. الوغ جي بوان، وكاينين بزاف ديال لا ميثود، غنبداو بلا ميثود سيت كولر. سيت كولر باينه من الاسم ديالها شنو كدير، يعني كتختار ليا لا كولور باش باغي نرسم. اذا من هنا كنقول ليه اي حاجه غنرسمها تحت من هاد لا لين هادي غترسمها ليا بلا كولور جون. بغيت جون مثلا مبدئيا ندير احمر ريد. اذا اي حاجه غترسمها تحت من هاد لا لين هادي راه غتكون حمراء. اش بغيت نرسم مبدئيا؟ بغيت نرسم واحد المستطيل احمر كيغطي لا فينيتر ديالي كامله، فغنستعمل عاوتاني لوبجي جي، غندير جي بوان، وكاينه اون ميثود فيل ريكت. الوغ فيل ريكت يعني كتعمر لك الداخل ديال ان ريكتونغل، كتاخذ 4 ديال لي بارامتر. الاول لابسيس، ملي كيبدا داك المستطيل
ثاني لوردوني كيبدا داك المستطيل افصل وتشوف. ثالث لا لارجور ديال المستطيل. الرابع لا هوتور ديال المستطيل. فغنجي ندير ليه هنا 0 0 يعني بغيتو يبدا من 0 0 هادو هما لي كوردوني ديالو من اصل المعلم. وهنا غنعطيه 900 اللي هي لا لارجور ديال لا فينيتر ديالي، وهنا غنعطيه 600 اللي هي لا هوتور ديال لا فينيتر ديالي. اذا بهذا الشكل هذا غيرسم ليا مستطيل احمر فوق لا فينيتر ديالي، يعني يلون ليا لا فينيتر ديالي كامله بالاحمر. ولكن باش هاد التغييرات يتخذوا بعين الاعتبار خصني نجي لتحت ونقول ليه راني ساليت بالريشه ديالي صافي جمعها عليا. فكندير جي بوين اون ميثود ديسبوز يعني صافي راني تفكيت منها حيدها عليا. وخصني نقول لوبجي بافر صافي راه ساليت من الرسم وافيشي انت يلا افيشي ليا شنو رسمت. اذا كنجي ندير بافر بوين شو هي افيشي. اذا رسم هنايا في هذا المكان هذا ما بين هاد لي دو كومونتير اللي درت. ولما تسالي الرسم ديال كامل تجي تقول ليه ساليت بالريشه حيدها عليا وشد البافر وافيشي لي داكشي اللي رسمت. والرسم ديالنا في الوجه ديالنا كامل غيكون هنا لداخل. اي حاجه بغيتي ترسمها غتجي ديرها هنايا. اذا نخدم دابا البروغرام باش يبان لينا اشنو رسمنا تحت الساعه. كتلاحظوا ها هو الاول ديال لا فينيتر ديالي كامله بالاحمر. الا جيت درت هنايا بلو مثلا وعاودت خدمت البروغرام لا فينيتر غتولي زرقاء. اذا فيل ريكتانجل كتعمر لك داخل المستطيل. ولا بغيت غير نرسم مستطيل مثلا بغيت نجي نرسم واحد المستطيل بالاحمر هنايا فكاينه اون اوتر ميثود. فغنجي ندير جي بوين سيت كولر بعدا هي الاولى لان قلنا لا كولور دابا زرقاء فاي حاجه غتجي تحت منه غتكون بالازرق. الا بغيت نبدل لا كولور خصني نعاود هاد لا لين هادي ونعطيه اون اوتر كولور. فغندير لي سيت كولر ونعطيه دابا ريد. غنقول ليه هنا بالاحمر رسم لي سيدي هاد الساعه. وغنجي لتحت وغنستعمل عاوتاني لوبجي جي بوين درو ريكت وتا هو كياخذ 4 ديال لي بارامتر بحال لي بارامتر اللي درنا في لا ميثود فيل ريكت. اذا نعطيه هنا مثلا 100 كوردوني 100 في 100 ونعطيه مثلا 200 بيكسل في لا لارجور و 100 بيكسل في لا هوتور. اونغيستري نسد هذا بعدا نعاود نخدمو. فكتلاحظوا هو رسم ليا واحد المستطيل احمر. والفرق ما بين فيل ريكت هنا ودرو ريكت هنا ان فيل ريكت كيعمر لك داخل المستطيل بداك اللون اللي عطيتيه هنا. اما درو ريكت فكيرسم لك مستطيل غير المحيط ديالو. لاحظتوا ما دارش هي لداخل احمر. الا جيت هنا وبدلت درو رجعتها حتى هي فيل ريكت فغتلاحظوا انه هاد المره غيدير ليا لداخل احمر. دونك نسدو نعاود نحلو شو دابا دار ليا لداخل احمر. اذا هي لا ديفيرونس ما بين فيل ريكت و درو ريكت اللي كانت عندي هنا. خلاصه دابا اول حاجه احتاجينا ان بافر. وقلنا بافر هما الشاشات خلف الشاشه ديالنا باش لي زيماج ديالنا يبانوا مزيانين. كتكون حاط واحد النسخه احتياطيه او عده نسخ احتياطيه في هذه الحاله ديالنا 3 قبل لا فينيتر اللي كتظهر لينا في البيسي ديالنا مزيان. وقلت ليه هنا الا كان البافر نول يعني الا كان لوبجي نول كرييه ليا سيدي ودير ليا فيه 3 ديال البافر وعاد خرج من هاد لا ميثود هادي. كريينا ان اوبجي جرافيكس سميتو جي هو اللي كيتعتبر الريشه اللي كنرسمو بها. ايوا ومن بعد كنرسم داكشي اللي بغيت نرسم ان ريكتونغل فكنستعمل لا ميثود فيل ريكت فكتعمر ليا ان ريكتونغل. كنعطيه هنا لابسيس ديالو هنا لوردوني ديالو وهنا لا لارجور وهنا لا هوتور. بغيت نرسم غير المحيط ديال المستطيل كنستعمل لا ميثود درو ريكت. وقبل ما نرسم خصني نختار لا كولور باش نرسم فكنديرها باستعمال لا ميثود سيت كولور. فكندير جي سيت كولور ونعطي لا كولور اللي بغيت نرسم. فاي حاجه كتجي تحت منها كترسم بهاد لا كولور بلو. الا بغيت نبدل لا كولور خصني نعاود نستعمل لا ميم ميثود ونبدل لا كولور. جيت بغيت نرسم بالصفر من بعد خصني نجي ندير هنا جي بوين سيت كولور ونعطي هاد المره يلو شا ونجي نرسم عاوتاني ان اوتر ريكتونغل باغ اكزومبل. غنكوبي هاد لا لين ونبدل لي ديمونسيون. هاد المره غنهبط واحد شويه لتحت غندير 300 بيكسل 200 بيكسل فين بغيتو يهبط ولي ديمونسيون يكون بحال لي ديمونسيون ديال الفوقاني. خدم شوف
ها هو لي ميم ديمونسيون ولكن لي كوردوني ديالو مبدلين فما اتصلش في نفس المكان. اذا هنا بقاو تلعبوا بهاد سيت كولر ودراو ريكت وفيل ريكت، ضبطوا هاد المسائل ديال لي كوردوني وديال لا لارجور ولا هوتور، خصكم توليو محترفين في استعمال هاد الجي سيت كولر والجي فيل ريكت، ولا باقي جايين معنا دوطخ ميثود. دابا يلاه بدينا. ساليتي الرسم ديالك انت فان ديسانا، خصك تقول الريشه صافي تجمعي، راك ساليتي انت الرسم ديالك صافي حيدي عليا، وخصك تقول البافر وافيشي ليا داكشي اللي رسمت. اذا كنتمنى مسائل تكون واضحه، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.